مورنينج. اليوم سفرة جديدة مش بتضيع بلبنان بس مسافرين. مشوار أدنا ببلش هلا. بلشت توضح الصورة، في 100 شخص بلشوا يبينوا، فكر حالنا كنا وحدنا. في أكل كتير بيناتهم بريك هلا صورناها، و اتس جيرني يمكن شي 4 ساعات هيك فهمنا. في أكل وفي اكتشافات المنطقة كلها سوا. فيري انترستينج ستارت، كتير محمس. من الطيارة على الترين وبعدين السيارة، بكون جربناهم كلهم. احنا بلبنان ما عنا ترينات، سو كثير منا مش طالع بتران، بس كيف لو كمان بتقعدوا قدام وبتشوفوا درايفر كيف عم بيسوق. كثير حلو الاحساس، ماشي كثير على مهله، فرح فرجيكم شوي الطريق. سوق على مهلكم، ايه ما تشغلوا لنا بالنا. يلا رح ارجع لورا، اكيد بلش الاكل. جود باي. لها قرشة من فوق كتير طيبة، لا ادكتيف، كتير مهمة، كتير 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 مهمة. impressive. I love it. فعندي سبب اني كفي المشوي باخدها معي، وكفي مشيتي عم بركض للاخر تفرجيكم صور من الاخر، بس مش معقول. ستريت فود اون ذا ترين، جديدة هيدي. هلا الترام بالاخر، ما في حدا، وحدي. ما حدا اجته الفكره واخر سياره فاضيه، فجيت انا وسيارتي ورح فرجيكم من الاخر كيف عن جد المنظر كتير كتير حلو. هيئتنا وصلنا، وقف نص طريق، ما في غاز. من بعد ما قطعنا الصوره كتير، جنينات كتير، مناظر كتير حلوه، وصلنا على محل وقفنا. هيدا نشوف. جنينة، الناس عم تاكل، خبز عم ينعمل، في طاولات فيها اكل، ديسبلاي. الاجواء كتير حلوة، فرح نلاقي محل فاضي اقعد عليه وندوق ونجرب. فمثل ما شايفين ضروري كنت جرب شوف شو عم نعمل. كثير قريب من خبز الصاج اللبناني، كثير بحب الخشب الصغير اللي بيستعملوها. عم نتعلم. ففي طريقتين، او تنلف هيك، تسوي ضربتين هيك، ضربتين على القفا كمان. اوكي. او فيني لفها مثل ما هي، ارجع كبرها، يعني بدل ما ابرمها بايدي بلفها هيك وبرجع بفتحها هيك، رايت؟ وصلنا لهون. مثل خبز الصاج. هلا كنت عم بسأل، ما فيها خميرة ابدا. ليش بتنفخ؟ بتنفخ لانه بحطوها على الجمر على النار من تحت. من فوق بتنحط على الصاج، اول ما تستوي شوي تنزل تنحط تحت على الجمرات، تنفخ شوي بالنص، كتير رقيقة محمصة مزبوط. ريحة الحطب ولا ألذ من هيك. الحشو اول شيء بيدهنوا شوي الخبز شويه زيت، بعدين يحطوا لنا نوعين من الحشوه، نوع جبنه والنوع الثاني بطاطا. عشقة كتير برا، ما لقيت محل اقعد، بس اخذتني ريحه وصلتنا على المطبخ، وشفت شو عسل بشهده. تعالوا
هاي النصانية مثل ما هي، ونفرجيه انه هيدي بتتاكل هيك بتلعبس مظبوط. كتير طيبين، مناخ كتير قريب منها، الطعمات كتير قرب منها، الاجواء الطقس كتير قرب منها، والشمع تبع العسل ما عم بيلزق بعضه، عم بيدوب تحت اللسان واختفى بلعتهم. نايس. تنجرب نلاقي شي طاولة تندوق الجبنة. نايس. I love the eggs. لا جود فود، جود فود، جود فود. فيني اكون كثير صريح واقولها مثل ما هي، ما انبسط بالاكل كثير ساعات كنت باسطنبول، هون كثير مبسوط، فيه اوثنتسيتي، فيه اجواء كثير حلوه، فيه سموثنس، فيه ريحه الطبيعه، طعمه الطبيعه اند فريشنس، والبندوره والخيار طعمتهم بندوره وخيار. نايس. Here we go again. مش الترين another 2 hours، ساعتين بعد ومنقلع. مناظر حلوة، رواق، وفي سيربريز البقلاوة اللي ما اكلناها بالراحة. خبرية مثل ما هي، كان في اثنين، اخذ وحدة وعم يبرم، فنطرناه يفل وطلعنا وحدة لإلنا بس. هيك مندوق على رواق. بقلاوة فيهم فستق لونهم اخضر كتير فاتح، قطر قد ما بدكم. بعتقد هون بتركيا بحطوا اكثر عسل يلي هو مبين هون. very sweet, very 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 sweet. ما في قرشة تبع البقلاوة اللبنانية، غير طعمه بالمرة، طيبة كتير بس ما بتتشبه بالبقلاوة تبعنا فيها فستق اقل، قرشة اكثر. هون في شو مثل كانوا عم تاكلوا ساندويش فستق مع قاطر. حتى نعمل برمي ونرجع. ساعة خبروني انه لازم تجي على ادنا تيست فيستيفال، قلت انا شو بدي يكون ستريت فود ماركت، هل هو مثل اوريكا محل ما الناس بتعرض اكلاتها، بس ما كنت منتظر يكون في شيء هالقد كبير. بعتقد صور درون فرجتهم، ويكون هالقد دايفرسيفايد. كيف ما تمشوا بتشموا ريحة اكل، اجواء كتير حلوة، موسيقى حلوة، ان شاء الله ما تكون الضجة كتير. ما بعرف، عبالي التقى بحدا من اورجنايزرز بس يخبرني كم 100 ستاند فيه. برمي سريعة، جعت ماكسيموم، وبنرجع عند اللبنانية. بتقرش من برا، شقف
فستق جوا، لونه كتير حلو، الحلو تبعها خفيف. من اطيب الحلو اللي اكلهم لهلا بتركيا. Very nice. I'm saying it's one of the best I've had in Turkey. Very good. قرشتهم كتير لذيذة، منهم معجنين على بعضهم وسكرهم كتير خفيف. برمته تقريبا كله، ما صورته كله، ما اكلت عن الكل، بس شو اللي بيفتح القلب انه رجعنا لوين؟ على الوطن. وبالوطن شو فيه؟ نطرة غير شكل، طلعوا ناس عنا فوق بعضهم. عم ندوقهم مسبحة بيروتية. فلافل لبنانية بالسمسم ومع تراتور، بلا خضرة بلا كبيس بلا شيء، بس كرمال يذوقوا طعمة الفلافل المضبوطة. عم نعمل لهم صفيحة بعلبكية، أطيب صفيحة بعلبكية 100% بعلبكية لبنانية. حلو انه عم يحبوها كثير. قرب على الطيب، اطيب فلافل. تشالنج فلافل في تقريبا شي 10 روس، بكم ثانية فيهم يختفوا؟ كل واحد مقصوص ل4. كل واحد 4. لازم ندوق الكنافة. أول شي طلعوا القطر، كتير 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 قطر. الكنافة هي نابلسية اللي هي خشنة من فوق، سمكتها مثل سمكة الكنافة اللي عنا، جبنة دايبة وبتمغط كتير منيح. واو كتير سخنة، فرح ننطر شوي. مين وين عم شوف الجبنة عم تدوب، شكلها لذيذ، قرشة من فوق ولا ألز، منا معلكة منا معضمة أبدا، عم تتسبح بالقطر، جبنتها كتير دايبة، سويتنس عظيمة، حبيتها كتير، بعتقد تسقع لأنه حرقت زلعيمة. يلا اطلعوا كلكم. لا ما بتسع 7 اشخاص، سو رح اسبقهم على الاوتيل وبيلحقوني. ليتس جو. لحمة مفرومة جوا، فيها شي سويت، من برا كبة نية عظيمة، سيرف دور مسخنة كتير، لذيذة، البالانس تبعها كتير طيبة. هيدا الشيء روعة. عم بكتشف اشياء اليوم. هيدا الجوز اذا بتطلعوا فيه بتعتبروه يمكن فيه يكون شيء سويت، بس هو لا، هو مالح كتير. ليش ما عصير الجزر الاسود الحامض كتير، مثل واحد عم يشرب الخل تبع التبولة او حامض الحصرم بس از جوس.
لحمة كثير طرية، عكس اللحمة اللي اكلتها اليوم بالنهار، فكرت انه اللحمة كلها قاسية بس ابدا، كثير مبهرة بس طيبة كثير. كباب تايم، بيجي سيخ كثير طويل بصحن كل واحد، فيري جوسي، كثير طيبة. ما عم شك بهذا الموضوع، حكيت فيه من على بكره، بس تيصير فيها احساس وحياة اكثر بكثير. رح ناخذ الخبزة، نعمل لها مرغة صغيرة هيك شوية فليفر، ناخذ البندورية ونحطها هون ونعمل ساندويش غير شكل، فيه احساس وفيه حياة. روعة. ايش تشرب عمو؟ حنشرب نار في نار. برتقال. احكي عربي، رمان، برتقال، اوكي، و ميلك شيك، ميلك شيك، حليب موز وسكر حليب بينهم. موز وعسل. عسل، تمام. اوكي. اوكي. حط بردقان، حط جريب فروت، حط رمان، وحط كمان جزر، وبيفصلوا عن بعضهم بطريقه كتير حلوه، بخلطهم لونه كتير حلو، كتير ريفرشنج، فول اوف فيتامين سي، مسقعين، منهم سخنين ابدا، منهم حامضين، منهم اسيدك، وناس واقفه فوق بعضها. صار له من 1932. شو اسمه؟ هون اسمه قرو köprü vişne ve şalgamcısı. لكن هو اللي قاله اطيب من الميلك شيك تبع الماكدو. عن جد حليب موز وعسل، دسم تقيل بس ما بتحسوا بطعمة الحليب، فيه سويتنس كثير لذيذة، طعمة الموز تطلع على النخير. كثير حبيته، كثير حبيته. جبن tulum peyniri. بتمشى على الطريق، في شيء لفت لي نظري كثير لذيذ، ذكرني بضيعنا، ذكرني بإهدن يلي هو هون. ضرف معزة مثل ما بنعمل نحن بلبنان، فيه جبنة معزة اسمه تولوم، يعني مثل جبنة ضرفية. فيش 50 كيلو، يعني ما بتنهز، ما بعرف كيف بهزوها، وبقلبها فيه الجبنة، بتقعدوا فرجيكم اياها. عكس الجبنة الضرفية اللبنانية، لونها اصفر، شكلها والتكستشر تبعها مثل الاشقوان. الاسيدية تبعها خفيفة، هيك بتزكزك لسان شوي، كتير طيبة. Cezeriye, جزرية، Cezeriye, carrot, hasel, no sugar. هلا اكتشفت شيء جديد كمان ب3 دقائق. جزرية عنا بلبنان ما فيها جزر، هي لقطين زيت الشكل تقريبا، سموها جزرية لأنه لونها أورانج. هون هي جزرية ما فيها سكر، من برا كوكونات، قرشة الجوز مثل راحة الحلقون بس فيها جزر، كتير خفيفة، طعمتها كتير طيبة، ما بتلزق أبدا، ما بتمغط. Dips, Jews, no sugar. Hasel. مثل يلي اكلناهم بارمينيا اسمه سوجوك، بلبنان اسمه ملبن، جوز، من برا في سكر، في دبس، شوي مثل الجيلاتين، وبيتقصقصوا شقف، بيكون في حبل بنصهم وبينشال منهم. حلو كتير الفرق بين الجوز اللي جوا يلي كتير فيها طعمة الطبيعة، الجيلاتين اللي برا ما فيها سكر ابدا. ما بعرف ليش اليوم هون قديش معود، صار لي فترة انه صارت الواحد بيقول شيء تركي يعني فيه كتير سكر، هون شكله ولا شيء عنده فيه سكر، ما عم بيحلى قلبي ابدا، عبالي كفي وبعدنا عم دوق. ملبن على طريقتهم يلي شوي بيختلف عن الملبن تبعنا، لانه بيجي فلات مع بودرة الفستق من جوا. محل كتير لذيذ اسمه مهمة جولوراري. بعدها هلا طالعه من الفرن، محمصه ماكسيموم، سخنه، طلعوا الدخنه، سمسم محمص من برا، روعه، مثل كعكه طرابلسيه عنا، عجينه حمص من برا، كثير فيها سمسم، طريه من جوا، بتعبي البطن، الواحد بياكلها وهو عم يتمشى.
بدي اشوف البوراك كيف تنعمل، بس ما كنت عامل حسابي انه ناطريني بالمعمل بالمطبخ مش رايحين على المحل. فيري اكسايتد، عم بتخيل جوا شو رح شوف. يلا فايتين. واو شغله كبيره. كتير مبسوط كتير مبسوط، ما كنت منتظر اجي لهون، فكرت انه هيك شيء محل صغير وبفرجينا ورا الكاونتر شو عم بيصير. عم نفوت على معمل هالقد كبير، كتير مبسوط. العجينة كتير رقيقة، بتنعمل هون بالمكنة وبتبلش تقطع من مرحلة لمرحلة لمرحلة، بينحطوا شقف ورا شقف، الزيت كتير بتتقصقص، وبعدين بيروحوا الصواني على المرحلة الثانية. اللي أكلناها امبارح تقريبا فيها ما بعرف 10 أو 15 لاير وحدة فوق الثانية، كتير فيها زيت. أول ما تنطبخ رح تبلش تقرش وتنفخ شوي. هلا بنشوف وين بيحشوها وبيشو، بنكفي على المرحلة الثانية. في ناعم في خشن. الخشن بينسلق بهول الطناجر كتير كبار، بيرجع بينحط على الناعم، بيناتهم بينحط او جبنه او شيء تاني. ناطرينا تنطبخ شيء سبيسيال ما بيعملوا كل يوم، 1 تو 1 على الطاوله جوا. هيك تنفوت نشوفه. كانت الجولة كتير حلوة، بس طلع الدواق مش هون بالمحل الجديد، فرح نروح على المحل الأساسي، محل ما حضرناهن، تناكلهم تنطبخهم وندوقهم. دواق تايم. يلا مشوار سريع وبنوصل. شكرا. ثانك يو. انبسطت عرفت عليك. بنفوت بندوق. يلا. انا فكرت انه بتنطبخ بالفرن، طلعت بتنطبخ مثل الكنافه اللي عنا، يعني على نار. اللي ما بيعرف الكنافه بتنطبخ على ميلتين، بتنطبخ من تحت ترجع بتنبرم. هون نفس الشيء، رح تنطبخ على 15 دقيقة، أول ما تستوي من تحت رح يرجع يبرمها، فاللي بتشوفوه من فوق اللي كتير حلو كتير محمص هو القلب من بعد ما تتحمص. فرح نشوفها هون على نار، هو شخصيا عم يعملنا إياها. بسطرمه وجبنه، مثل ما كنا عم نقول في اكثر من 12 لاير، من الخشنه للناعمه، العجينه المضبوطه، الجبنه اللي عم بتمغط كثير سخنه. اتس ا فول كومبليت ميل. جبنتها روعه، عجينتها عظيمه، ريحتها ريحه البسطرمه رائعه، فعلا رائعه، ما بينقال عنها شيء ابدا ابدا ابدا. اي لاف ات. وبعد في فليفر تانيين اكسلنت. 10 على 10. مش عم لاقي الكلمات، يعني ما بعرف اذا عم تفهموا قديش، ما عم لاقي الكلمات. الجبنه مع اللحمه، مع بهارات اللحمه، مع قرش اللي برا، كأنكم عم تاكلوا كرواسون فاين دايننج، كأنكم عم تاكلوا ميل فاي، بس بدل ما يحطوا له سكر بحطوا له جوا جبنه. اتس انبيليفبل. اكلت شقفتين قبل، شقفتين هلا، وما عم بقدر وقف. اميزنج اميزنج اميزنج. قبل شوي طلعت فيه قلت له بعطيك 12 على 10، دمع. اميزنج unbelievable.
unbelievable unbelievable. تحرز المشوار لهون من وين ما كنتوا بالعالم. unbelievable. رجعت على المعرض بس اليوم واو في ناس مش معقول، في عجقة، ناس فوق بعضها، الدخنة، الروايح، الأجواء كتير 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 حلوة. يعني ستريت فود فestival بمعناه مزبوط، عجقة بكل ستاند في عليه شي 30 شخص ناطر، وهذه هي الأجواء. طلعوا معي يلا نتعامل برمي. قرب على الذهب قرب. راحت
مفاجأة، جمعوا كل الناس وين؟ عند اللبنانية. طلعوا ما بقى في حدا، الكل هون. تعالوا نرقص. وقت الجد وصار وقت نتعشى. اكيد كلنا بنعرف وكلكم سامعين بحدا اسمه نصرت. هون في اسمه ريل اوتي يلي هو صار بس شهرين فاتح وكتير مشهور، كتير كبير، كمان عنده لحمه واكسبكتد يصير كتير مشهور اول اراوند تركي. فقلنا شانس نكون من اوائل الناس اللي عم تجربه. هات ندوق شو عنده. يلا ليتس جو. بلشت القصص شوي شوي. السلطة صورناها كتير طيبة، بعدين اجى شي عم بيغلي هو تشيدر تشيز عم تغلي غليان، سموكت بيف، واو فيري نايس. كيف السكين عم بيقص عراوي، كيف طرية ماكسيموم، ما عم بتكب احمر، ما عم بتكب دم. ومنا ناشفة ابدا ابدا، وهي الاساس. منا كتير فاتي، منا كتير دسمة، منا كتير تقيلة. بتستلذوا بطعمة لحمة مزبوطة، وخاصة مع الخبزة يلي معمولة هون. هي البقلاوة معبوزة، بحضرها لايف بقصقصها، بعتقد كمان صارت سيجنتشر كتير مهمة بتركيا، وبتفلوا معلقة كتير طيبة. السويتنس فيها خفيفة، قشتها لذيذة، وهيك بنكون خلصنا العشاء. كتير انبسطت، وأكيد بنصح كل العالم تجي عليه، وراح أرجع لهون. اسم المحل قابرغة جياشات. سموه قابرغة جياشات لأنه هو طالع القابرغة أول واحد، ولحمة القابرغة متدهنة، هي من حال اللحمة بتجي. وبلشنا بهذا الشيء من عام 1998. يعني ما كان لازم تخلص هالسفرة، وما بيخلص هذا النهار إلا ما نقطع عند الأهم. هو الأهم لأنه مثل ما شايفين العشاء حوالي الناس برا مفول، والتحدي كيف بيشتغلوا باللحمة من أكبر سيخ لأصغر سيخ، الإيدين واحد ورا الثاني، والشباب هون بتعقد اهتمت فينا خلتني فوت على المطبخ تشوف كيف بيشتغلوا. جربت، فيني اقول اني جيت على تركيا على أدنى وجربت اعمل كباب. جوسي ماكسيموم، ما بدها حتى خبز. جوسي ماكسيموم ماكسيموم، منا ناشفة ابدا، فيها حر كتير لذيذ، بهاراتها كتير قوية، رائعة.
واضحه ليش هالقد معروف، وواضحه ليش الناس فوق بعضها. وإلي كنت الشرف اتعرف على صاحب المحل، فوت على المطبخ واكل من ايديه. شويت حالي، عرقت، كثير انبسطت، كثير تسليت. نهار بيعقد، هذا انا الجنون. هيك بيخلص ثاني نهار، بعد في بكره في تنام. Go hospital, Ramah problem. Eat, kebap, köfte, kebap, malik, hospital. Börek, kıyma börek, pastırma börek, kavurma börek, peynir börek, balık, steakos, burger and ما عم بيفهم كيف اكلت كل هول اليوم، ما عم بيفهم. صاير اول مره بحياته مش عم بيقدر ينام، ففكر اذا بياخذنا على المستشفى بس. big problem. واحد يعيش المدينة مزبوط لازم يمشي بشوارعها ويعيش مع شعبها. اليوم نهار الأحد، ببلش النهار من سوق الأحد. تعالوا نعمل برمج. وصلنا على محل كتير حلو. طلبت اني اكل ترويقه تركيه 100%. قطعنا على اطول جسر منه معلق، يعني عنده عواميد بالارض فوق الليك. وصلنا على محل بيعمل ترويقه ولقيناهم عم بيشتغلوا كتير حلو. هيك نفوت على المطبخ. العجينة اسمها سيكما، بعدين بتصير اسمها جوزلمة، اللي هي مثل خبز الصاج. لونه كتير ابيض، ما فيه خميرة، من هيك ما بينفخ. تنحط كتير بسرعة على الصاج، منه كتير بومبي مثل عنا، عليه اطراف ما تزحت عنه العجينة وما يقشر. بتصير هي تقطعه نص فوق نص تحت، تبرمه مبارم كرمال تتحمص مزبوط. بترجع بنحط فيها جبنة. سلمتني اياها هيك مطوية باثنين. كتير طيبة. واو كتير طيبة. جبنة بيضاء فيها أعشاب ولا أطيب من هيك. ذكرتني بساندويش الضيعة. ظاهرة دغري من المطبخ. اسمها جوزلمة. سخنة كتير. جبنة دايبة مزبوط، بتدهنها بشي يمكن بزيت، بتحمص من برا. واو عجينتها كتير طيبة. رائعة، أطيب من الكريب، عن جد أطيب من الكريب. عجبني.
تروقنا عند هزاليم بمنطقة اسمها توبالك، وهلا عم نتمشى على البحيرة ناطرين تروح نعمل برمة بالبحيرة على المية. الطقس كتير حلو، الأجواء عن جد كتير كتير حلوة. ياسين يلي معنا من اول السفره اللي هو عم يسوق السياره اصر انه يجيبنا على ضيعته لانه هو من هون. بعتقد على بكره تروقنا عند قرايبينه، وهلا جينا لعنده على البيت. المعزه، البقر، الدجاج، وهيدي الضيعه احد الصبح. Where are we? Village. Your village. Yes. Anthony. Hello. Hello. Nice. Lebanon. Plate? اكل ستريت فود، المعرض سياحه، بس مرتي طلبت مني شيء فقررت فوت على المول. في اثنين بأدنى، هيدا واحد منهم كتير حلو وكتير كبير. هيدا نعمل جوله. زيت الخبز اللي اكلنا فيها امبارح كباب، اللحمه بتنشوى قدامكم على الطاوله، القعده كتير لذيذه، ودغري الدخنه بتطلع طلوع، ما بتطلع ريحه التياب، وهيك شوي كوميونيال، بتقعدوا بتغيروا جو، يو ديسكاس، وبيكون واحد في عنده شيء يتسلى فيه. رح نعمل مثل ما عملنا امبارح، رح اخذ شويه شيء مثل اللبنه، تعطيها شويه جوسينس وشويه سقعه. اوريدي اللحمه نحط لها مظبوط بهارات، نحط لها مظبوط ملح، لفها مثل الساندويش وهيك. انبسطت بالقعده، انبسطت باللحمه، وهلا صار وقت نرجع على المعرض ونشوف الشباب شو محضرين. كتير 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 حلو، ما عم بقدر وقف اطلع. الالوان، الديزاين كتير كتير حلو. المجدرة الجنوبية وحياة الله كانت الطنجرة مليانة لفوق، ما بعرف شو صار، جنون اللي عم بيصير، ما بحياتي هيك. بفتخر اني عملتها والعالم كلها حبوها عن جد. لنا اليوم الساعة 4 بعد الظهر
عاملين طنجره كثير كبيره قد تقول مجدره وخلصت. بعد في عندنا بس هدول. كان السؤال اخر وقفه شو رح تكون؟ هل رح تكون مطعم كتير مرتب او هل رح تكون ستريت فود؟ اكيد ستريت فود. ختامها مسك. رح نعمل بارمي نتمشى بالشوارع وناكل اكل 100% تراديشنال اند لوكال على الطريق، ولا ألذ من هيك. يعني هاي الطبخه اللي نحن ناكلها بالبيت يلي بدها شغل، يلي بدها كتير وقت واحد يعملها، على الطريق بتتمشوا على التروتوار، بتقعدوا على البار على رواق، عندكم الحامض، عندكم البهارات والقد كلها سوا، بيفتح طنجرتين وبتبلشوا اكل. مصارين مثل ما هن، فيهم رز كتير طيبين كتير طيبين. وهذا ستريت فود، يعني بتحطوا صحن تاكلوهم، تعبوا معدتكم شوية انرجي وبتكفوا الطريق. بعدين في الكروش زيتشي، الكرش محشي حشي مظبوط، مستوي كتير منيح، بهاراته جوا كتير لذيذة. very nice. I like it. very very nice. انبسطت فيهم. يلا فوارغ. ضحك علي وقال لي روق يا حبيبي بنعملها على اصولها، فعملها على اصولها ومبسوط فيها عم باكلها. هيدا المصران من برا مثل ما هو، من جوا كمان شكله فيه فات منيح. بقصقصهم شقف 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 وبيرجعوا بحطهم هون. اوه خبزة ماكسيموم طرية، محمصة شوي، من جوا مفولة لحمة، 4 أنواع بهارات، عباها بهارات، وبناكل الساندويش ومندوق. عظيم. بهارات كتير قوية، اللحمة كتير طرية، ستريت فود at its finest. كتير بحب الستريت فود اند هيدا الساندويش روعة روعة. كاتشي بعد كوكوريتش، مومبار، نسيت اسميهم. anyway هول هن الستريت فود اللي بياكلوهم عشية اجمالا بعد السهرة. امبارح الشباب كانوا عم يخبرونا على الساعة 3 الصبح كانوا عم بيعملون. وبعد في شغلة كتير مهمة وكتير معروفة بالليل هي الشوربة. ما في منها بس الست قررت تعملنا اياها بس تنصورها. رح نشوف الشوربة. كتير لحمة، بنروح وقفة مع الإعلان لأن حلقة لساني. شو طلعت؟ طلعت مثل فتة النخاعات وكراعين، يعني طلعت فيها الدماغ كله سوا، الوجه كله سوا، شفت لسانات حتى فيها كراعين، وهيدي كتير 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 قوية تتقوي الكولاجين بالجسم. حبيت الفكرة كتير كتير حبيت الفكرة، بس ما عم بتخيل حالي عم باكل هذا الشيء الساعة 2 الصبح. and it seems واحد بياكلهم بيرجع كل النشاط من بعد سهرة طويلة. كتير مبسوط انه فالي من هون ودقت اغلبية ستريت فود بأدنى. بده القدر كون قاطع على الطريق وشوف هيدا المعزاية، هيدي جبنة ما بعرف شو بسموها هون بس اسمها جبنة ظرفية عنا بلبنان.
اجمالا عنا بلبنان بتكون لونها ابيض وبتكون بتفرط فرط. هيدي لونها اصفر، الكونسستنسي تبعها مثل القشقوين، حموضتها كتير لذيذه وكتير كتير كتير طيبه. اللي بحب المعزه، جبنه المعزه توب توب توب. ثانك يو سو ماتش. اكلنا مالح، صار وقت الحلو. كنافه جبنتها ماكسيموم دايبه بطماخة ماكسيموم، وفيها الفرق خشن من فوق ومن تحت مثل الكنافه النابلسيه، تفرق كتير عن كنافتنا. حلو على القد، الجبنه محليه مزبوط، القرشة الفرق كتير لذيذه، خشنه مثل البسكوي، وهون ما بياكلوها على التريقه مثلنا، واكيد ما بحطوا لها خبزه. كنافه تحليه ولا ألذ من هيك. كيفك؟ بونسوار، ان شاء الله تكون انبسطت معنا بأدنى. روعه. جود جريت، هيدي اهم خبريه. سفرة كانت بتعقد على السريع، كتير انبسطت. 3 ايام ما بينتسوا، اكلت اشياء كتير طيبه، الطياره كانت حلوه، الاهتمام ماكسيموم، وعن جد وينجز اوف لبنان نخال، ثانك يو فور ميكينج ات هابن، والاوتيل كان عظيم اند سو اون. فان شاء الله تكونوا انبسطتوا بالفيديو، وبنلتقى بالسفرة اللي بعدها. يلا تشاو.